اصبحنا نعاني من عقده نصف النهائي. يعني الان الخطة المقبلة هي كيف نفكر في الوصول للمباراة النهائية وكيف نتغلب على الظروف التي برافو الدراري، bravo، match extraordinaire. والله ما حكيت راسك، تقاتلتوا ولعبتوا بواحد الطريقة اللي هي رائعه. شكرا لكم بزاف، شكرا للمغاربة اللي كيمشيو يتفرجوا. راه كتشوف واحد الاحساس ديال الفخر والوطنيه والحب ديال هاد البلاد، داكشي كيجري في العروق. شكرا للدراري كاملين، كاين تما الدراري كيلعبوا ليهم اصحابي وكنتلاقى بهم، وكاين دراري اللي تفرج فيهم، وكاين دراري اللي انا fan ديالهم. شكرا الياس، شكرا الياس، خصوصا على لولا الظروف. هذاك الدري سعيد انا فرحت ليه من قلبي، ونتمناه يكون كيعيش واحدة من اجمل التجارب في حياته، والقصه ديالو زوينة. هذاك الدري اللي كان كيتيري على شرجم واللي بزاف ديال المغاربة تعاطفوا معاه وبغاوه، ودابا كيشوفوا نتيجة ديال واحد الانسان اللي امن بالقدرات ديالو. الشيء داك السيد كيفكرني في واحد الدعاء ديال اللهم انتصر لي، زعما كيقول لك انت الله سبحانه وتعالى اللي كتدعيه كتقول اللهم انصرني، والا كان عندك سبل السعي باش توصل، واذا ما داكشي ديال الله ما عندك ما دير كتقول اللهم انتصر لي. الشيء هذاك الولد، هذاك الراجل تبارك الله انتصر الله له. والياس المالكي لعب واحد الدور كبير في تحقيق هذا الحلم. نقدر نكون ما متفقش مع الياس بزاف ديال الحوايج، نقدر نكون ماشي big fan ديالو ولا fan ديالو، ولكن خويا انا بهادي صافي برافو، لان العامل الانساني والبعد الانساني ديال هادشي اللي درتيه صراحة كبير بزاف. شكرا للدراري كاملين، شكرا للجمهور اللي كان حاضر، شكرا لاي واحد كيهتف باسم المغرب، شكرا للمغاربة اللي كيتفرجوا جعلوا هذاك ال stream ديال المغرب كيكون هو الاكثر مشاهده. شكرا بزاف، حيت هادشي انا كيعطيني مؤشرات على حوايج اخرين، كيفهمني بان هاد السمية ديال المغرب وهاد البلاد وهاد الحب ديالها والله ان شاء الله حتى غيوصلنا لشي حاجة اللي هي زوينة، يتكاتفوا الجهود ونبقاو مزيانين مع بعضياتنا. ما نجيش نغمقوا عليكم نقول لكم ضيعتي اختك تفرجتي وبنادم سالي مشى تفرج، لا هادي شي حاجة فيها سميت المغرب. باقي كاين بزاف ديال الحوايج خصهم يتخدموا، كاين بزاف ديال المشاكل، كان معلقين املنا على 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 كل المشاريع اللي غيكونوا في السنوات المقبلة، وباقي معطلين في شي حوايج، ولكن اقسم بالله ما حدنا هكا، ما حدت السمية ديال المغرب كتبورشنا، والله ما عمرنا نخاف. I love you guys. وشكرا مرة اخرى الياس، وشكرا لولا الظروف، وشكرا للمدرب والمساعدين، شكرا للجمهور. فرحت. عقده نصف النهائي ان شاء الله.